Azul azul, مرحبا يسون إلا كلتني راه غير كولا الساقية pour avoir deux recettes اش كي سهيت ماضي غير خدمة en même temps économique ودينيغ كمية la vidéo اتويا ما كي ن préparer les recettes نغير الساقي. حبيباتي احباء كولا، نقول لكم احلى سلام، احلى ترحيب من كولا. اليوم جيتكم بزوج وصفات اقتصاديه. الوصفة الاولى هي بطاطا في ماشي في الكوشة بلا صوص، جات بنينه، جات خفيفه، اقتصاديه، بدون لحوم، بدون دجاج، مع وصفه المطلوع الخفيفة d'ailleurs كملوه في دقيقه، كمل تمتم. نقول لكم تبعوني تشوفوا الوصفات اللي جبتها لكم اليوم. أمشي دنيا في الدروسات يوث تمثوت داخلين ال four ثيضنين البطاطا بيا يكسوم بيا ال poulet pour deux recettes économiques تسوجدم في دقيقة. أدنيني بسم الله وانكم تمثوتنا ذاك سخما غارفا الكيسان الفارينة أكن تزمر ما تسخلط ما ورن نغاس ثلاثة غنجايين زيت وزمور، شي طاح الملح، ثغنجايتنا الخل، شوية السانوج، ثغنجايت تمقرات كل شي طاح كيغس جمعتن سوامان اكدو يفكي غيفكي خلطاخ اكدو ومان حميختني شوية وجمع يسن la pâte ينو. حبيباتي، هنايا نبداو في تحضير الوصفة الأولى اللي هي المطلوع. في هذا المطلوع نسحقو، أنا خذيت 4 كيلات ولا 4 كيسان فارينة، زدت لها شوية 3 ملاعق زيت الزيتون، شوية ملح، ملعقة كبيرة خل أو خميرة الخبز، درت لها ملعقة وشوية، وزدت واش نقول زدت لها الماء ممزوج بالحليب، جمعت به العجينة، وشوية سانوج bien sûr باش هكذا يمدلي ذوق شباب في الكسرة تاعي ولا في المطلوع تاعي. هذا المطلوع يجي خفيف ويجي بنين، نطيبوه في ال four ولا في الكوشة كما تقولوا، يجي طالع ويجي خفيف من الداخل ويجي بنين تاني. امشيو ندني غدا او نداود على les ingrédients في دني غني غدا ريغ 4 كيسان الفارينة، اريغ ثلاثة ثغنجايين الزيت، اريغ ثغنجايت كلشي طاح كاع تمثوت، ثغنجايت الخل، شوية السانوج، bien sûr يميح. بعد تجمع دار كليا اسوا ما ناكل mélanger ناكل يفكا ذاكي تغوندني على السكر ارتاس ثغنجايت السكر يوكني غف la couleur يوكني وندي فاغ ذا السكر. voilà، ن commencer نجمع كي شطح شطح اما ثويا ما تمنطض la pâte ني خاطر يقطع بزم وكاسو سنونا خاطر ما يفاتو تمحي قمارة صافي وكتماري كل ويفكي ناكل وماني داخل هي قد mélanger bien تاع كيما كان البنية نوان. ايوا كني تمي دقيقة la pâte ني وتويم ممكن قد تحبسن. voilà، هي قد تويم شوية غيتميساق كفوت نوان. ايوا كني غتحبسن داين امان مي ثويم كفاية ونو يفكني زعما ما تخيف من واحد سن ام كي تخدم كولا. حبيباتي، هنايا كي نبداو نعجنو فيه، ماشي نعجنوه عجين، juste نجمعوه باليد، بصح نضغطو عليه باش هكذا كيفاش يقول تدخل كامل المكونات فيما بعضها، ومن بعد نشكلوها. voilà، نجمعوها كامل هكذا حتى تولي لنا عجينه خفيفة وتتلاصق في اليد، خاطر لو كان تخلوها ثقيلة يجيكم المطلوع تاعكم معجن و يتشرد اللبابه، مملوء باللبابه هذيك. بصح كي تخفوا العجينة يجي المطلوع تاعكم خفيف وطالع. voilà، كما راكم تشوفوا لازم يكون القوام تاعو هكذا يتلاصق، ومن بعد نغطيوه ونخليه ما دقيقة ولا زوج حتى تشوفوه تشرب شوية هذاك واسمو هذيك الفارينه، نعاودو نسقموها. voilà voilà، ذاكي ثورا غدا سميت تمثوتنا غتنجمع كان كاشي طحوة de côté. ايوا كني اترس شوية واحد 5 minutes، 2 à 3 minutes. voilà، نتا ترس كي ندهكي la sauce ينو خما غير البطاطا ني ذاكي غنطف سميت ياك شو تبغى الخضرة غير وني هوان اللي ذاكي خدمة إفيفي الحيو تفيفل تثق سميت وينا هازيدات تزقزاوت انا تفيفل تصيدات تزقاغ طوماطيش البصل تيشرت. بيغثنو كحتوايم ذي مقرانين سيسينا سمية كلشي ريوت مقيوت افتيكلت هذيك زعما كلشي افتيكلت وسقار ثلاث زعما دي تفغ زيدي قد زويره غير فصينا كنتي الشار طبعا طوماطيش امشي نخدم زيك وفي هاد la méthode داكيا rapide يانا الفنا اشكت اما ثقيم كيوت الحاجة كان هذوك نكزوم كل يوم هذيك زعما كنسي هو parce que ما تميلونجي الخضراني تينا ديفكن الفنا ماشي ذا نكزوم ما ديفكن الفنا donc ونديني وين حمينا راه الخضرة ينس اتي تيكزم تمقرات اتيكزم تمشطوح وين يبغانا تيبت تمشي تحت ماضي تيكزم كاين تحمي غاد فان c'est pour ça تيكزم هكاكيا mais الفنا سميت ال plat نون هذه يقيم ديون parce que les ingrédients ديون voilà. حبيباتي نوليو باش نحضروا الصلصه اللي ترافق البطاطا، نبداو بها هي الاولى. نحكموا هذاك السكين اللي عنده المنشار رقيق باش يسهل لكم التقطاع. شوفوا كيفاش يقطع. هنايا في هذه الوصفة استخدمت البصل، الثوم، الفلفل، الطماطم. نقطعو كلش على ضربه ونحطوهم داخل المقلاة ولا اي حاجة عندكم تطيبوا فيها. تقطع قطعوا كيما تحبوا، المهم هذوك الخضار تقعد البنه تاعهم كيما هي، ما البنه ماشي في التقطاع، البنه في واش درتو داخل المقلاة. voilà نقطعو كامل هذوك الخضار ومن بعد تشوفوا واش نزيدو لها. voilà كمية نقزم الكل عاشو يقيمن. سيسينا اسنار شوية نزيتو الزمور، شوية افيفيه بركان، شوية الكزبر، شوية الكركم، اكو فيفيه زكوا ذاكي كان سريع اكو الملح bien sûr ثلاث الملح. سيسينا غتاوي مصفورنو ايوا كنا ذيقيو ما يقيو ياكني غيق مشاو نديني استشايم سياقيو فورنو juste ديغ تخدم كان سميت تحمى شوية الزيت استسنقتم ايوا كني الخضرة ني كدفروي ومن وتب تزيدات. حبيباتي نكملو كامل هذوك المقادير نقطعوهم، قطعتهم كيما راكم تشوفوا. بقى ثم راني نرابي فيه ولا مبشور نبشرو voilà كيما راكم تشوفوا. وبعد نزيد له شوية زيت الزيتون، شوية ملح. لا ما عندكمش زيت الزيتون ديروا زيت المائدة كيما تحبوا. الزيت انا كولا تعرفوها برك تطيب زيت الزيتون خاطرش عندنا متوفر. وبعد زيدوا له شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كركم، شوية كزبر، ونخلطو كلش ونزيدوا له فلفل احمر وشوية طوماطيش مصبره. وبعد نحطوه على نار هادية يتقلى. كي يبدا يتقلى نقصوا للنار. voilà نقصوا للنار باش هكذا يطيب على غرضه، وهذيك الخضرة تطلق شوية الماء تاعها ويجي ال plat تاعنا بنين. voilà ما بغم دار ذاك كون دمجتي غير كنسجم la vidéo اكو ذونا abonner راه غادي abonner وكني هذه زعما كاش تسوجد كولا ونون كليكي راه في la cloche هذه كليكي وكنا هدي تعوض جديد يلان ديما هذه la chaîne او ندينيغ بارطاجي كولا ما تزمر ما تفغم ايوا كنا ذي ثاونا مو avancer غير ستاد. حبيباتي حبيت نذكركم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire، وهما اللي يحفزوني وهما اللي يشجعوني وهما اللي يخلوني نتطور ونتقدم للقدام. نقول لكم ربي يخليكم ربي يجازيكم. درك نوليو للوصفه تاعنا. بعد ما درت لها كامل التوابل قلت لكم نحطها على النار باش تتقلى وتوجد لنا هذيك la sauce الهايله. وبعد نقول لكم كي تشوفوها بدات تطيب، بدا يدخل non كي نشفت من الماء تاعها زيدوا لها قيس كاس صغير تاع الماء باش هكذا تجي شوية la sauce تاعكم فيها la sauce. ذاكي بك la sauce نوني غاوند ميس بضم ثقيه شوية ثوام تخوصه من ارتس لقيتو فنجان مشطوح بومان وكني غادفع la sauce نون السيامن. ذاكي ثورا غتن سميتي سقارن تمثوت ناخذ ثالث مشيو ندير 5 minutes le temps يدك فيه la sauce ني ادو غايا غي وكني غصرزغ كواض ماشي صرزغ كواض وكنا تقاعده خاطر نينت ثويا ميتالي غا كنا تمنطاد تجي تسوى شي طح ايوا كني اسخدم غير سميتي تقاعده كان وتجا غتايا خاطر ثقل قلت ترزو غير طاسي فردان اتجا اتايا يوم بريد وتسبا directement. هنايا حبيباتي كي خليتها ريحت قيس 5 دقائق وليت ليها باش هكذا نسقمها ونخليها تختمر، خاطر هذه العجينة ما نخليهاش تختمر نكسر لها تخمر 3-4 مرات. هنايا نخليها برك تختمر مرة واحدة ومن بعد نشكلها باش نطيبها. voilà ثلاثة كاع انا ريحت وكنا تايا ذاكيا هذه نيرثويا ودهكيغ امشي كلي وندميا امشي تتقريص عن كينيا شي طبورن ايماس امان ذاكيا تنتويا اذو غتقرصو تقرصين ثمشطح. حبيباتي هنايا بعد ما طلع لي المطلوع نبدا نقرص فيه. انا خيرت اليوم نقرصو قريصات صغار باش هكذا، خاطرش اول مرة سيتها في ال four. voilà normal لو كان حكمتها درتها كريسات كبار، خاطرش خرج المطلوع خفيف وبنين وما نقدرش نحكي لكم كيفاش جا. c'est pour ça راني نقول لكم تبعوا الخطوات من البداية للنهاية باش هكذا تحكموا كل صغيرة وكبيره، على بها كلها تطول في الفيديوهات باش يجيكم résultat شباب. هنايا كما كنتو تشوفوا la sauce جات خاثره وجات هايلة وجات بنينه، انا ننصحكم تتبعوها. la sauce راهي طيب وكلها وجدت البطاطا انا قطعتها هكذا en dés، نتوما قطعوها كما تحبوا، دوائر تجي تاني بنينه. voilà وندير لها الملح ومن بعد نحطها تتقلى. امكي ثوايم la sauce ني ريحته تبا جات ديال الغرضيس ني غاون دميت بويا كني شوية غوستو ثلاثة شوية بومن ايوا كنا وندفع la sauce نون ساشي طاح بومن و même temps خاطر ما تسوي البطاطا ني حوايج تسوي شي طاح سي la sauce ني او نداس سوا سوا كان وندفع فنيني هذاك شقشر البطاطا زعما كا en dés كون زعما بين les rondelles زعما كنوني هو بيثت. من بعد سينا ثارم الملح وتثارم تا la sauce ني ميساري غامان ذاكي غراد بوياني voilà. ومن بعد تكميتي بونسياقيس والبطاطا ني هنا ريحتها تبوا voilà تبوا تبكن normal ودس وسوا اكتم ثوتني اكوذ la sauce ني. حبيباتي هاي لك البطاطا قريب تطيب يعني طابت، donc نحيها ونحطها في la sauce. voilà كيما كنتو تشوفوا la sauce جات خاثره، شوفوا كيفاش جا القوام تاعها جات جا شباب، والبطاطا جات طايبه normal. ونكمل لها تتشرب شوية من la sauce كيما كنتو تشوفوا. شوفوا النتيجة جات روعه. نقطع لها شوية حشيش من فوق وتجي بنينه، تقدروا تزيدوا لها شوية فرماج كيما تحبوا، mais بصح même هكذا تجي بنينه. انا رافقنا حنايا رافقناها برك بهذاك المطلوع وجا عشاء هايل وبنين. voilà من بعد ميثو يثمثوتني اريغ تاع ال four كي اريغ سنات سنات كا مكاتوايم شو شاي غاز كان سفلى شاي غاز ديال ال four سفلى ويثم كي تشوف سيسينا ميز شاي سفلى ياق صافي ميتوايم تشوف داك كاع اتصب مع لي طاجني بودا ايوا كني اد بسودا ابا من الشاي مسفلى ود الدوري سفلى كي تتوايم. اتاني هي البطاطا نعم كي تفا les plats ناو السقي فغند اش كيثن كلش بنين. اتاني هي ثمثوتنا غدا وذا غام كي داس خدمة ني غدا ريغت داخل ال plat سيسينا اريغ اريغ تاع تيماس ثنيا نقول يماس ني لي طاجني وتيماس ومن بعد شاي غاز سفلى مي تتويم تشوف ثقور داك نسفلى سيسينا صبت تاني طاجني بودا شاي تزد سوادا مي وند بوا سوادا كيما يتزدا دوري سفلى voilà زد شاي مسفلى ايوا كني غتعذي يوك تيبوينين خاطر ما تستراجو ما دبسو في لاباط سبو مسوده سيسينا ونطاطي وتقار مي تيدكسم كان يقد تنظم كتار شنو خاطر تاكين ال four تصغر par rapport عثينا تكوزينيني وبدون وثفغداش كي توي تمشي تفا تفغد تا خفافت وتتشض هذه دقيقة surtout كي ما يتم طلوع انتي مشطح تفغد اشكيت. حبيباتي هنايا نعاود باش نفهمكم مليح. تحطوها في السنيوه بعد ما تختمر تحطوها في السنيوه ومن بعد تشعلوا ال four من الفوق كي تشوفوها تنفخت بصح ما تطلعوهاش للفوق للفوق في الوسط. كي تشوفوها تنفخت القشرة تاعها شوية قاصحة هبطوها كامل لتحت، عاودوا شعلوا ال four من تحت ومن بعد كي تطيب من التحت عاودوا شعلوا له من الفوق باش تطيب من الفوق كما راكم تشوفوا. شوفوا النتيجة جات خفيفة كيما تاع هذيك اللي نطيبها في الكوشة، بصح هذيك تنحيها تكون شوية قاصحة من الفوق، هذا هو الاختلاف. وبعد ديريها في طرشونه تولي طرية كيما راكم تشوفوا. voilà جا العشاء تاع اليوم بنين بنين، ما نحكي لكمش. نتمنى تجربوا وصفات كولا، نتمنى تنجحوا فيها كيما اللي نجحوا في وصفاتي وشكروني. نقول لكم هذا هو الهدف تاعي، انا نوصل لكم الفكرة ولا الوصفة بالتفصيل وانتم تطبقوها وتنجح لكم. هايلك الطبق تاعي واجد خرج بنين زبدة. ما بقى الكولا غير تقول لكم شجعوها، عاونوها، دعموها، بكم نستمر، بكم نروح لقدام. نقول لكم خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. voilà voilà ثان les résultats les plans ثمثو تاقي فغد تخفف تم القطن ويني غتتشدي دقيقة يفسيا. البطاطا نيو هدر غير فلاس هانتوايا تسلقرض هذا ونديني سيت دلي recette ينو او نديني وتيزيتي ثارا chaque recette او ندفكا فكا ونتي تسقوي افكا ونتي les détails ناس les secrets ناس فكا ونتي اكنتلا او نديني عجاكم دي لامان دي ثلويثة ثيكلتنا ان شاء الله.